Allô oui، لحق déjà. OK، انا في ال bureau، mais monsieur عثمان مازال ما ولاش. L'avocat لحق، ومسيو عثمان اللي كان ي insister علينا باش نوجدو كلش ما راهش هنا. إيه، عيطي له عيطي له. Oui سليمة، احكمي برك maître عبد الله حتى نرجع. ميرسي، يعطيك الصحة. Oui حكيم، عيطولي، غير الخير ان شاء الله. غير خير مسيو عثمان، عيطنا كان المرحوم سي عبد الكريم مصطفاوي، parce que انت النهار الاول سينيت على الدخول تاعو والخروج تاعو. ايه هو ال problème، سيد رانا دفناه وربي يرحمه. الله يرحمه pour vous والعائلة تاعو، mais هذا وين بدينا الخدمة. والله خلطها لي يا حكيم، ماذا بيك تفهمني بالعقل. حنا درنا له les analyses، شكينا mort suspecte، بعثنا الوكيل الجمهورية للتحقيق. مروان، شحال غادي يقعد يشعل هذا ال portable؟ وزوزتي هذه la pharmacienne اللي نخدم معاها، وان شاء الله نحلو micro-entreprise في الدواء اللي باباها توفى نعزيه، مش فيتيش؟ الله يرحمه. مروان، انا هضر لي على la mode، la haute couture، les défilés، mais عفايس تاع الدواء انا خاطيني. ربي يبعد علينا الدواء والمرض. ان شاء الله امين. بصح انت ما تخافيش كاع من المرض، donc راه معاك le pharmacien يخدم هو الدواء. شوفوا يصرى واش يصرى، والله ما نقبلها. لازم نشوفوا مع مات عبد الله اذا نقدروا نحبسوا la procédure من عند ال procureur. انا je suis pour، واذا كاين حاجة au contraire ما لازمش تتخبى. Moi je suis d'accord مع منال، لازم نخلو ال procureur يخدم الخدمة ديالو. بصح قول لي tonton عثمان، شحال من وقت تاخذ la procédure من l'autopsie لعند ال procureur؟ شو نقول لكم انا، هادم c'est des aspects techniques انا ما نفهمهمش، بصح الطبيب راه يقول لازم نغاولوا ب la réquisition مادام القبر راهو جديد. كيفاش حبيتوا تخرجوني من عقلي؟ قلت لكم واحد فيكم ما يدنا قبر راجلي، ولا هكذاك ديروا لي بلاصة قدامه. انا سمحوا لي عندي rendez-vous في السبيطار، je vais essayer كيفاش نحبس la procédure. بسلامه. Merci tonton. على خير tonton عثمان. C'est compliqué، كيفاش راح نديرو دوكا؟ انا شفتو ماما كيفاش راهي. Mais c'est important امينه. Bonjour Nathalie. Bonjour. Un café comme d'habitude? Oui, merci. Qu'est-ce que tu as eu au visage, Hassan? Une longue histoire. Bon, dis-moi, s'il te plaît. Je sais pas, un chargeur de téléphone chez toi. Qui va avec ça? Je vais regarder. Oh, merci. Tu es gentil. Merci. Je suis dans ma place. Oh. Les appels هذو بالخير. Ça va؟ واش خالد ça va؟ والله غير tranquille. راهي فارغة الحالة اليوم. والله مع عوايدها. يا خالد ليك هذيك وقال تحوس عليك. الله يجعل الخير. واش جابها هذه تاني؟ خالد واش كاين منال؟ غير الخير. كاش ما صرا في الدار؟ Non, t'inquiète pas. انا ما رانيش مليحة، ما قدرتش، impossible نقعد في الدار. سمير اتهرب، هيا امشي معايا. راهي تهلا. ميرسي. على خير حبيبي. هاك نخليك المفتاح برك تاع. لا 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 لا، نروحو بين الموتو ديالك. t'es sûre منك صح؟ Jamais كنت sûre من روحي كيما دوكا. هاي الله يسعدك. مالا هاك يديري ال casque. بات لي نصيبو نايضين. هذاك المدعي تاع باباهم لو كان تشوفي خلانا نستناو في الزنقة حتى 5 تاع العشية، ما جا ما بان. لو كان شكيتي بيه حق تاع ولادك، النفقة تاع ولادك، ها جيجا قالت لك سني ولا طب راسي. ايه هذاك رايك يا يما العزيزة؟ واش ندير بهذوك الزوج درو اللي يجوني بالحس والعياط من عنده، تمرمي تاعهم اكثر منهم. ايه خطفي منه حق تاع ولادك، خمني يروحوا غير تعمير تاع الراس ويروحوا à gauche à droite. إيه. كنت دايرتك حاتبتي عند لي مصطفاوي حقا، وهداك خو كريم بان ولا مازال؟ قالك على l'autopsie بعثوه وكيل الدولة باش يحلوا قبر تاع كريم، ومشاكين باللي ما ماتش متربي. ها وجازيه راح تخرج من عقلها. ربي معاها يا حليلها، هذه راهي ضربه كبيرة. امين. انا حبيتي. شكون؟ حسان. حسان ادخل. على سلامتك. سلامة راسك جاسية، ربي يرحمه. على بالي راح تقولي لي راكي زعفانة عليا، عاودتي يعطيك الخبر. متداوسين ما قلنا والو، ما تفهموش من وقت باباكم الله يرحمه وجوزناها، بصح ما تهدرش فينا تاع خوك، هادي اللي ما دخلتش في راسي. جاسية على بالي بلي ما فاتتش على عثمان نقول لكم راني في الخارج، بصح الله غالب. نهار اللي توفى خويا كريم ربي يرحمه، انا درت accident ودخلت السبيطار. ما لولا غادك خوك. لازم تصيب لنا حل في المصيبة اللي بانت. على بالي ما سمعتش بها. مش كاين غير الخير. قال لك لازم نحلوا القبر تاع خوك. وانا هادي اللي ما نقبلهاش. ما styliste الشابة واش راه يضحك فيك؟ اسمعي، la classe c'est pas donné. Ah bon؟ ايه، انا كنت حبيت نجيبو طبيب ولا pharmacien، mais انا نحب مروان غير يشوفني فلاشي عليا ويخليك. مروان تاعي. حبيت يولي تاعي. انا حابة غير يشوفني فلاشي عليا ويخليك. الله يبارك يا زهره، راكي احتلتني. زهره ياك؟ ايه زهره. مروان ياك؟ Oui مروان، لقيت البلاصة تاع l'atelier facilement. هذا باين ولد وهران، غير ماش باغي يهضر. خلينا نورو له شوية les préparations، viens voir. انا informatique. هذه خلاص بدلي، ها بزي هذه noire. شوف هذه، شوف. Non non non. هذه possible؟ Bien sûr possible، tout est possible. باش نقول لك يا حكيم، كي المراة نتاعو كي بناتو وحتى خوه كاع راهم مع la décision تاع ال procureur، لازم l'autopsie. مانا نعملوا على ربي. هكذا سهلوها علينا بزاف. De toutes les façons la vie de la famille ما يحبس قرار وكيل الجمهورية. Ça, c'est la grande salle. راهي مازالت en chantier باستمر classique. Puis on va. هذه c'est la grande salle. Très joli. Voilà, avec un bar, une piste. Hein؟ ريح. ايوا، واش كنت تقولي من قبل؟ قلت ماشي غير انت اللي زقيت له. قال لي سلهم دراهم انا عيطت لهم. كان اللي مشى معايا وكان اللي ما حبش يكسر راسه. مالا هكذا صار الغطسه نتاع حسن انت اللي خدمتها له. والله نستعرب بك يا حميد، ربحتني الوقت يا جدك. Autrement لو راني مجيف لهنا، mais هكذاك ومازالني مسيري مع اللي سالوا لي الدراهم. En plus هذاك حسن حط عيني على الدار تاع يما الطماع. كي عنده هو كي عند ال notaire تاعو. قلبنا partout، ما خلينا حتى بلاصة، بصح ما يخلوش وراهم les traces. حكيم، على هذا لازم نفطروا به قبل ما يتعشى بينا. هو جا اللي تقدر تتكل عليه. يعطيكم الصحة المعلم. Ça va؟ ريح. بالبركة عليك labo جديدة حميد. Business كيما هادي يدخل دراهم بزاف. بصح business صعيب وواعر. مع حكيم ندخل في المفيد. حسن مصطفاوي خلاص تحط في ال cible، وانت ما بقى غير t'exécuter. Et tout d'abord وراهو. ما تقلقش. البارح دخل الجزائر، شرينا عليه الطعبيزه صحيحه بصح سلك لها. معليش. واش حاب يقول؟ حكيم يفهمك. شوف سمير، حميد يعطي لك طوموبيل صحيحه، يعطيك une somme d'argent، يخصك دراهم. خلاص تبع لنا حسن tous les jours، فهمت؟ ما تعياش، il faut l'exécuter، d'accord؟ OK. تكل عليك. C'est bon. إلا حبيت تجي تسهر كاش ليلة مرحبا بك. قول لي. بص عليك جماعة يتهلاو فيك. يعطيك الصحة. الو. Oui ياسمين، هذا وين لحقت البيرو ياسمين، هذا وين قعدت. على بالك ياسمين كي يكون سوق انا ما ريبونديش. D'accord ياسمين، OK، ما يكون غير خاطرك. Déjà عندي rendez-vous معاهم العشية. صح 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 ياسمين، العشية صح. Bye عمري، صح. الو. Oui سونيا، انا اللي عيطت لك البارح. ها عليهم، باين عليهم، نجوزهم باللي دفعوا باللي ما دفعوش، اللي حطوا دراهمهم برك. معايا ماشي مع ياسمين. ياسمين غايبة، توفى باباها غير كيما ما على بالك زعما ماش تجي هاد اليومين البيرو. سونيا اسمعي، بعتي لي l'email تاع اللي دفعوا دراهمهم هكذا باش نجوزهم. صح. شحال تخلي في روحك بصح. دبر راسك رحيم، شوف كيف تلقى لها الحل. على بالك وش معناتها؟ لو كان يسني وكيل الجمهورية يحلوا القبرة، أنا نرشاو باش نقسموا الورثة. بصح هكذا حسن، حتى إذا كان واحد خدمها لخوك ولكيداه، راك احترمي كلش مورا ظهرك. راك تخمم بلي أنا ياك؟ أنت راك حاب تحبس à tout prix la décision تاع وكيل الدولة. وش بيك رحيم؟ هبلت ولا؟ نسرق خويا في دراهمو بالك، نريبو في carrière و معليش، mais نقتلو ça va pas؟ كي شغل ما تعرفنيش رحيم. لا نعرفك، قلت برك. شوف s'il te plaît، شوف لي هذا ال dossier، مانيش حاب نلصق مع عبد الله. شوف لي واش ليا واش ماليش، راح نشوفو الخميس. سهل حسن، الناس راك تسالهم دراهم هم بداو يحوسوا عليك، هم كسروا الطوموبيل نهار الدفينه تاع خوك الله يرحمه، والبارح هاد البيرو ما خلاو فيه حتى بلاصة، فتشوه كاع. هذوك هم بداو يحفروا قبورهم بيديهم، parce que même انا دخلوا لي الفيلا. ما يسهل رحيم. غادي حتى تدق باش تقولها لي. Oui نسيي نشوف كيفاش ندخل معاها في ال sujet. والله هادوك الناس ملي سلطوا علينا يا لطيف. خلي لي شوية وقت. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. صحة صحة. Oui سارة، واش قلتي؟ Alors je t'attends ce soir. تبطاي. صحة صحة. تفضل سمير. واش حسن؟ باينة بلي خبطه صحيحه هادي يا حسن. شرب قهوة؟ لا صحيح. الحالة شبهنا الله يبارك. Mais على حساب الشوفه باين بلي femme de ménage عندها بزاف ما جازتش. اسمع سمير، عندك 3 ايام في يدك تنشنش لي عليهم بين زوج وتجيب لي الرسمي. Sinon واش ديت واش راح تدي يقولوا لهم يوليو. نقعدوا حسن، كلمة تاع رجال يا اخو. هذول الدراري، الدراري سمير. ايا ربي سمير. تبقى على خير حسن. شوفي انتي، كي نرجع نتفاهم معاك على الطوايش اللي درتيهم امبارح في الليل، ما تحشميش. بيعالك déjà. Apparemment Khaled il a pas oublié votre histoire. كون ما جيت مزروبه وعبدو سنة فيا لتحت نجي لك ندير لك الهضرة الخاسرة هذه. مسكين عبدو. جاب لي ربي c'est le seul qui sait pas que t'étais fiancée avec Khaled. ما تغلقيش فمك انتيا، tu veux pas. Eh, tu me touches pas, hein. Sinon tu vas voir ce que je vais te faire. OK؟ اخرجي. هكذا تضربوا، ها؟ شنو هالطبايع اللي كنت تعلموا فيهم؟ ها؟ الو oui، اسمع كون مهني على قبر خوك، ها واحد ما يقدر يقرب له، وكيل الدولة ما يسينيش réquisition. حنا كي خرجنا رخصه الدفن من الاول ما نقدرش نرجعوا للور. هاي صح، نعاود نعيط لك صح. Et voilà mon bureau. كيما كاع هاد ال tissu نجيبه من l'Espagne. هذيك الشيره فاميلتي تهضر مع les ateliers تما وهما يساعدوني في بزاف صوالح. بصح نشوف les dessins هادوما on dirait des tableaux. بصح ماشي قلتي لي ال show تاع Alger مبقاوش بزاف. ها علاش انا كي قلت لي تخدم في دوا mais demandé ت لك sponsor parce que غادي يعاونا بزاف وغادي يربح لنا الوقت. بصح ما على بالكش بعفسه concernant برشلونة. واه على بالي وليت supporter البارسا. بالسيف عليك راك مع ساره دروك. اي مع ساره oui، بصح مازالني supporter الريال. الصورة ديالي كيفاش؟ الصورة ديالي كيفاش؟ عندي شحال ما سمعتهاش هادي الصرصوره ديالي. بصح علاه هادي شكون كيقولها قبلي؟ شرب القهوة قبل ما تبرد. يعطيك الصحة زهره على القهوة. يسلمك. صح سمحوا لي لازم نروح، عندي بزاف شغالات على بالي ما نكملش بكري. عيط لك على خير. يعطيك الصحة زهرة. أنا ثاني نحب الريالة. سلامة. صحة. تهلا في روحك. يا الصرصورة يا الصرصورة، هبلني براد بيت تاع Alger. براد بيت تاعي راح يولي تاعي. Bonjour Camilla. Bonjour Monsieur Hassan. لاباس؟ لاباس. قولي لي نسيم كمل ولا مازال؟ قالوا ربع ساعة يكمل، تحب نعطيك la carte d'accès ديالك مسيو حسن؟ شنو la carte d'accès كاميليا؟ راكي تشوفي في une pièce partout. وقتاش تكملي؟ Vers 18 هكذاك. تمشاو كيف كيف؟ صح نسيم. صح حسان، واش راك؟ لاباس. لاباس، راك مليح. واش درنا فيها؟ نسيبي هو يقول البارح جوه 3 غير على الكرا، البيع مازال. مليح. Restaurant يقولوا له تاعي. انت برك تبالي affaire تاع بيعة الدار. تلاقاو العشية عند حبيبنا. ما تكسش راسك حسن، فريا promis. واش دي طونوبيل؟ قاعد تحبها؟ نديها ولا كاين كيفها غير جيب. راهم داخلين نسيم. الله برك. OK فيهم. والله ما نحب هاد le désordre عبدو، ماشي كاع وقتها. وهادو تاع العمرة علاش جبتهم؟ يا قلت لك ما نخدمهاش. ياسمين signer l'engagement، خليني انا ندبر راسي. ياك انتي قلتي لي دبر راسك هاد la période في l'agence. والله ما عندي عقل، ni الخدمة ni الحاجة واحدة اخرى. Justement signer l'engagement، خليني انا ندبر راسي. سمحي لي ياسمين قطعتك على خدمتك. لا لا معلي خالتي فاطمة، واش كاين؟ مسيو عثمان حاب يشوفكم كامل. صح بنتي اطلعي انت يا عند جازيه، انا خفت نطلع عندها مازلت زعفانه من نهار اللي دخلت عند مالان وانتي كنتي تماك. معليه خالتي فاطمة، روحي انت باك دوك انا نطلع نشوفها. صح بنتي. صح. واش صرا ياسمين؟ شبيها tata جازيه؟ لا لا ما كان والو. Qu'est-ce qui t'arrive؟ الحكاية القديمة لحقت الجديد اللي كنا نستناو فيه. راني هنا ماما ويقدم لك واحد فيهم نفرجك فيه. T'inquiète pas. أنا خايفة منهم. Non, non, viens. والله العظيم درت l'impossible باش نقنع الطبيب باش نحبسوا la procédure، غير هو ما حبش. Malgré tout ça ما فراتش tonton عثمان. Si اتصلت بصحاب سي كريم الله يرحمه، هما شافوا مع ال procureur وقنعوه باللي امكم وانتم ما كنتش حابين باش يفتحوا القبر. حقا و même سي حسن ودي شهادة لله، هو تاني مش باغي باش يفتحوا القبر. Eh ben pour une fois مرة في حياته خمم de façon juste في حق خوه. Donc نهار الخميس نتلاقاو بعبد الله هكذا باش تفرع مع عمكم حسن. على بالي راهو يستنى فيه هذا النهار بالريق الناشف. ما تستغربوش منا وهاك انا اللي تلقوه ديما في هاد البلاصة. سليمة معليش تخليني انا وعثمان، وكي يلحق رحيم خليه يدخل غير هو، ما يدخل حتى واحد علينا. سمعت باللي نهار الخميس راه يجي l'avocat وحب يشوفكم كامل. عندي خبر وعلى بالي بلي درت كلش باش l'autopsie تاع كريم تجوز، لكن وكيل الجمهورية قال كلمته. حبيت تفتح القبر راضي كريم زعما، ولا حبيت الفريضة تعطل باش نديش حقي؟ وانا واش دخلني؟ على بالي بكلش ما تقلقش. دوك يلحق رحيم وتسمع خبر شباب. شايله هاد la surprise راك طولت من قبل وانا نسحت في هاد الجوع حتى نقهمت. بصحتك ما تقلقيش، دوك تجي la surprise. Allez. Merci. هذه لالا c'est juste la première partie la surprise ديالك. Merci beaucoup مروان، شباب بزاف هاد ال bouquet. C'est déjà une très belle surprise، علاه راك تشقي في روحك؟ مازال كاين autre surprise. محمد ça va؟ Bonjour ça va. Bonjour. Ça va؟ تفضل ريح. محمد عارفي organisateur d'événements et ça me fera vraiment plaisir نتعاونوا على le show là كيما ولا ديريه. مسيو عارفي la boîte ديالو راح يكونوا sponsor ال show ديالك. دوك هيا لالا ما قعدت لك غير t'activer الخدمة ديالك. مروان نموت عليك. Merci. Eh ben merci, c'est un plaisir. Voilà. Plaisir pour moi. رحيم انا غير نستناو فيك. حسن قلب اللي عندك خبر شباب. قولها وعاودها، الله يبارك، ما كنتش ظان بلي تقدر ديرها. Le rapport médical تاع خويا كريم ربي يرحمه يقول بلي il a reçu une forte dose d'insuline. Qui a entraîné une hypoglycémie qui s'est compliquée. وانا على بالي وانت على بالك بلي خويا كريم ماهوش diabétique، ما كاش يدير الانسولين، كان يدير برك les injections تاع les vitamines. وهاد les injections غير انت اللي كنت قادر تجيبهم له. درك مازالك حاب تطلع ال dossier d'autopsie pour la réquisition عند وكيل الجمهورية ولا مازال الحال نقدروا نحبسوا كلش؟ احكي يا زمان وافضح السر خليه يبان. احكي يا زمان عالوقت الزين بكري كي كان. احكي يا زمان على الخاوة اللي كانت خاوة واليوم ولات عداوة، يضحي بيك ويعيش هو. شوف يا زمان، احكي يا زمان وافضح السر خليه يبان. احكي يا زمان عالوقت الزين بكري كي كان. احكي يا زمان على الخاوة اللي كانت خاوة واليوم ولات عداوة، يضحي بيك ويعيش هو. شوف يا زمان. سرك انت لعدوك يبيعوه، عيبهم بالورد يغطوه. هاد الناس عندها زوج وجوه، ما ينعشروش ما ينعشروش. حقك من فمك يقلعوه، يعطوك الخسارة والربح يدوه. حتى الفاني ولاو يعبدوه، ما يرحموش ما يرحموش. عايش في كذبة مأمن بيها، حنانة مخدوعة يعطوني فيها. ردولي ضحكة دمعة نبكيها، طريق العوجة شديني نديها. غلطة في حياتي كبرت عليها، شكون لقى كيما يبغيها. غلطة وندمت عليها. احكي يا زمان وافضح السر. احكي يا زمان عالوقت الزين بكري كي كان. احكي يا زمان على الخاوة اللي كانت خاوة واليوم ولات عداوة، يضحي بيك ويعيش هو. شوف يا زمان.